غير كان غير كتامه وراني مزير وباغي نمشي وما عنديش فلوس وباغي غير نفك. حنا كنشوفوا واحد المشكل هنا في ويسلان. هذه زيت كتباع لعباد الله في الشارع العام، الناس كيشريو هذه الكارثة العظمى. حنا هذه ماشي زيت، انما الماء مخلط بشي حاجة. شنو هاد الكارثة؟ الكارثة هذه، هاد الناس هادو في هاد الحي هذا كنتعرضوا لينا، كنتعرضوا للنصب. يعني انتم شوفوا واش هذه زيت، هذه ب 100 درهم. شو السيد دابا شاريها على اساس زعما يعطيها لوليداتو، شاريها ب 100 درهم 5 يترو. واش هذه؟ شوف تيتفاجئ، شوف الكينه، ها كاينه ب 5 درهم هذه. ها انت شوف واش هذه زيت دابا. والسيد راه ماشي زعما شاريها باش يبيع ويشري فيها. السيد راه لا ما عندوش، مسكين حالته على حالته. اساس انني شريتها بحال اساس زيت مزيانه ولا ذقتها زيت بلديه نيشان. زيتها للدار يومين، حطيتها يومين ولات بحال هكا، ولات بحال هكا. شوف ها هكا ولات. هادي راه غير كينه كتباع ب5 دراهم، هادي غير كينه ب5 دراهم. شريتها ديال هادي. شاريها ب 2000 ريال وخرجت لي كلها ماء وكينه. والله ما عاد هرقتها وقلبت عليه باش نلقاه، ما لقيتو شاي ودعيتو الله. انا اليوم جاب لقيتو كيبيعها في واحد البلاصة، شديتو جبتو لعندي. قال لي انه كيبيع هو كيبيع ويشري فيها في العمارات. قال لي يلا معايا نعطيك فلوس. عطاني الزيت ديالي، ديتو للدار، بغى يهرب ليا. هي ديك جابوا مالين الدار الفلوس، شديتو عطاني فلوسي. قال لي عطيني الزيت، قلت له ما غنعطيكش الزيت ديالك. 100 درهم شوف. هي ديك الزيت اللي جاب ليا دابا بغى يعاود يبيعها ليا. وانا فاش كلاوها ولادي بحال جديدات. كل مناط فيهم الحبوب، كل شي ناط فيهم الحبوب. 100 درهم. السي عزيز، عزيز عزيز راه حاضر معايا ذاك النهار اللي شريتها، راه حاضر معايا السي عزيز. الاخوان، واحد جوج ديال الشباب من المنطقة ديال راه حاضر السي عزيز معايا هنا. المنطقة ديال تازا، وتقنا فيهم زعما قالوا لنا الناس حنا فلاحة والزيت ديال البلاد، وتقنا فيهم. وانا براسي كنت غادي نشري وتراجعت، واللي هو اكتشفت فيه جريتو لعندي المحل، قلت له واش كاين شي زيت ما احسن من هذه؟ قال لي صافي غدا انا نجيب لك الزيت، ودار معايا باش غادي يجيبها لي وما جاش، ونصب على هذا السيد هذا. ونصب عليا حتى انا. شحال شريتي من عندهم انت؟ انا شريت منه اربعة البواده، اربعة البواده اللي شريت. 100 درهم البواده؟ 100 درهم باش شريتها. 20 لتر. 20 لتر، 20 لتر. 100 درهم. دابا. جا كيبكي ليا، قال لك انا تقطع بيا الحبل وما لقيت فين نبات، عتقني. انا انا كنت فيه. كنترجاو هي ان السلطات خصها تحرك في هذا الشيء هذا، تحرك. نداء هذا راه سم، هذا راه ماشي نداء لهاد الناس المعنيين بالامر باش يوضعوا حد لهاد النصابه هادو اللي كينصبوا على الساكنة ديال مدينة ويسلان. بهاد الناس تثق بهم، كتشري ب 100 درهم، راه لا حول ولا قوة الا بالله. راه ما كرهناش نشريو الزيت البلدية هنايا ب 50 درهم، ولكن راه الظروف الماديه. شوف ودابا هادي زيت هادي. وراني كنعرفهم، والله نشوفهم نعرفهم، ما خافينش عليه، غير نشوفهم نعرفهم، لان دار معايا باش يجيب لي الزيت وقلت له غدا ان شاء الله تجيب لي الزيت، قال غنجيب لك شي حاجة زوينة. دار معايا لا غدا وما جاش. دراري جوج ديال الشباب تقريبا في العمر ديالهم واحد 19 حتى 20 سنة هكاك، ولا فايت واحد بعدا فايت 20. خصنا السلطات تتدخل في هذا الحي هذا باش ما يبقاش حتى الناس كنظن انكم الناس ما يتيقوش باش الانسان ما غاديش ما يبقاش يطيح في هذا، وخصنا نحميو فعلا. حتى السلطات خصها تحمي هذا الحي. هاد اللصوص هادو خصهم يتشدوا، هاد النصابه هادو خصنا نقبطوهم. شوف الزيت كي داير، شوف. هذه دابا راه ركبات، هذه ماشي تسمم هذا الانسان غادي يعطيها الاولاد يفطروا بها الصباح. هذا ماشي تسمم، هذا ماشي منكر. الو. ولكن هادو في الحقيقة لاحظوا خصهم يتربوا صراحه. اشنو دابا انت شنو كتقولي في هذا الشيء هذا؟ شنو كتقولي في هذا؟ هادشي يا سيدي الا كان كيتباع هادشي راه اذا تسمم لعباد الله. راه هذا راه المرض لولادنا، هذا راه السلطات تحرك في هذا الشيء هذا، السلطات تحرك في هذا الشيء هذا. بلغتوا الناس نتاع السلطة؟ بلغنا. دابا حنا دابا هذه هي الخطوة الاولى، تغوتنا انت الاول كاع. كاين هشام هو. سير. حنا كنطالبوا من الساكنة ديال ويسلان باش ما يبقاوش يشريو بحال هاد الزيت هادي، باش ما يتعرضوش يعني لداكشي اللي شري التسمم، ها باش ما يتعرضوش لواحد التسمم. ها هي الكينه. هي الكينه. كنطالبوا من الساكنة، ويعني ماشي غير في حي ويسلان، راه في مكناس كامل كنطالبوا بالناس ديال مكناس باش يردوا البال لهاد البياعه والشرايه ديال هاد الزيت هذا. وهاد البياعه والشاريه خصهم normalement خصهم عقوبه على هادشي اللي كيديروا الناس. وشكرا.